طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان. تاج الوقار حرزته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. اصعد وحلق في السماء مرتلا، فلقد حظيت شفاعة القرآن، فلقد حظيت شفاعة القرآن.